السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بكم في فيديو جديد. فيديو النهاردة هنتكلم عن أهمية المداعبة في العلاقة الحميمة أو العلاقة الجنسية. ما تنسوش اللايك للفيديو والاشتراك في القناة فضلا وليس أمرا. إيه هي المداعبة أو الملاطفة التي تسبق العلاقة الجنسية؟ في البداية خالص طبعا في حديث عن الرسول عليه الصلاة والسلام، فيما معناه طبعا اللي هو لا يعني ما فيش حد يلقي، لا تلقوا بنسائكم كالبهائم. يعني فيما معنى الحديث اللي انت ما تجيبش مراتك، يعني لا تلتقي بمراتك كالبهائم. يعني مش مرة واحدة كده، لازم يكون فيه مداعبة وملاطفة. لازم يكون فيه مقدمة للموضوع العلاقة قبل ما تبدأ فيها. فدي طبعا حاجة برضو من تعليم الدين أو من سنة الرسول عليه الصلاة والسلام. فطبعا لازم في البداية خالص بتقدم للموضوع، بيبقى فيه مقدمات، فيه مداعبات، في بداية للموضوع. طبعا ازاي أهميتها وإيه فايدتها. آه، طبعا الأهمية بتاعتها إن هي بتحفز الأعضاء الجنسية وأعضاء التناسلية للذكر وللأنثى، تحفزهم للعلاقة، تبدأ بتدفق، يعني يبدأ الجسم ياخد وضع الإثارة ويبدأ تدفق الدم في الأعضاء التناسلية، ويحدث الانتصاب اللازم لإتمام العلاقة الجنسية بين الزوجين. فطبعا ليها دور مهم. طبعا لازم المقدمات في الأول، ده كلام بقى اللي هو الكلام المعروف. لازم بقى كل واحد يبقى واخد شاور، والاستعدادات بقى دي كلها طبعا مش هنتكلم فيها، معروفة، واخد شاور وريحتك حلوة وكلام من ده. وخلاص بقى دخلنا في العلاقة. لابد من المداعبة والملاطفة والبوس والقبلات والأحضان لتحفيز الأعضاء التناسلية للعلاقة. طبعا في مناطق مهمة جدا للإثارة أو حدوث الإثارة، ولكن أكيد أي مكان في الجسم الرجل أو جسم الأنثى. طبعا هنتكلم على المناطق في فيديو تاني إن شاء الله بالتفصيل، ولكن عشان ما نطولش الفيديو، طبعا أي مكان هيبقى فيه هيتلمس من أي مكان في الجسم هيبقى فيه إثارة، ولكن طبعا تختلف من أماكن، إثارتها أعلى عن أماكن. طبعا الكلام الحلو، آه، الكلام اللي فيه حب، الكلام اللي فيه مشاعر، اللي فيه أحاسيس، ده بيبقى برضو إثارة، ومن ضمن المقدمات ومن ضمن المداعبة والملاطفة. بعد كده بتبقى المداعبة الجسدية، في البداية بالأحضان، بالقبلات. آه، طبعا دي ملاعبة أو تلامس جسدي، بتبدأ تزود الإثارة أكتر. يعني المداعبة بمعنى أصح هي جزء جسدي وجزء يعني رومانسي، أو لعب على الرومانسية والمشاعر وتلامس جسدي. كل ده طبعا مقدمات للعلاقة الجنسية عشان تبقى علاقة جيدة طبعا، ومبنية على الحب والمشاعر اللي بتأدي لعلاقة ناجحة في الآخر. طبعا التفاهم ليه دور كبير جدا في العلاقة، اللي انت تبقى عارف الست اللي معاك ايه اللي بيتسرها، ايه الحاجات اللي هي بتحبها، وهي نفس الكلام عارفة اللي الراجل اللي معاه او شريك حياتها ايه الحاجات اللي بتثيره، ايه اللبس المعين اللي بيثيره، ايه اللبس اللي هو بيحبه او بيحب يشوفني بيه، والعكس برضو عند الراجل. ايه الحاجات اللي هي بتحبها، ايه الحاجات اللي انا مستنياني اقولها لها، بعض الكلمات، بعض الحركات اللي هي مستنياها عشان تبقى مستعدة ومثارة للعلاقة. طبعا الإثارة في الأول أو المداعبة والملاطفة دي بتبدأ تعمل تدفق للدم في الأعضاء التناسلية للرجل وللأنثى، فيبدأ يحصل منها الانتصاب، سواء انتصاب العضو الذكري
أو انتصاب حتى حلمات يعني الثدي بالنسبة للمرأة، وحلمات الثدي يبدأ يحصل لها انتصاب من تدفق الدم، وحتى مجرى الدم يجري في مكان الأعضاء التناسلية. تبدأ تحصل انقباضات خفيفة كده، اللي هي مقدمة للإثارة، اللي احنا بعد العلاقة أو بعد ما تبدأ العلاقة بقى الفعلية من بداية العلاج أو دخول العضو الذكري في العضو الأنثوي أو في مهبل الأنثى، تبدأ تحصل العلاقة الفعلية بقى أو العلاقة الحقيقية. طبعا هي المقدمة دي جزء من العلاقة، بس احنا بنتكلم على العلاقة بقى الفعلية اللي هي بعد الدخول أو العلاج. طبعا العلاج، كلمة العلاج يعني دخول العضو الذكري في مهبل الأنثى. طبعا بتبدأ تحصل العلاقة اللي بنستنى منها أو بنكمل فيها لحد ما تحصل النشوة أو قمة المتعة الجنسية عند الرجل وعند الأنثى، اللي هي الهدف من العلاقة الجنسية أو العلاقة الحميمة، اللي ده الهدف اللي هو النهاية اللي بيكمل العلاقة بالنجاح، سواء تحصل الشهوة أو النشوة أو القذف عند كلا الطرفين، الرجل والأنثى أو الزوج والزوجة. كده تبقى العلاقة تمت علاقة ناجحة، بدأت بكل الخطوات الناجحة اللي بتساعد على العلاقة اللي هي تنجح وتتم في أحسن صورة. فطبعا المداعبة ده شيء ضروري جدا لعلاقة ناجحة. يعني عكس ما تبدأ العلاقة مباشرة كده مفيش استعداد، فهتاخد وقت كبير سواء انت او هي عشان تخشوا في مود العلاقة. فلازم يكون فيه بداية او تمهيد. احيانا ممكن يحصل شهوة او نشوة او قذف للمرأة من فترة المداعبة. يعني 30 في تقريبا 70% من السيدات ممكن يحصل لها إثارة كاملة او شهوة كاملة عن طريق المداعبة والملاطفة حتى قبل دخول العضو الذكري، قبل العلاج يعني. فطبعا دي دور مهم جدا، ولازم منها لازم طبعا اتكلمنا في فيديوهات كتير برضو عن الحاجات اللي ليها علاقة بالحياة الجنسية أو العلاقات الجنسية أو العلاقات الحميمة. أي حاجة إن شاء الله تلاقوها موجودة في الفيديوهات. ولو في موضوع معين حابين تتكلموا فيه ممكن تكتبوه في تعليق ونتكلم فيه إن شاء الله. ما تنسوناش باللايك والاشتراك في القناة فضلا وليس أمرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.